السلام عليكم. اليوم رحنا البريوشه في الكوشة في سطيف. ها وراه هنا بحال هنايا وليه الموبيليز. ها وراه الموبيليز، ها الموبيليز طريق ولاد براهم. واو من ال quartier الكبير، هذا هو ال quartier الكبير. ومنا زغبي للافريشه ندورو en face ليه، en face ليه بريوشه. ونروحو نشوفو بريوشه. منا عاود داير بريوشه بلاص، ومنا جاج، ومنا جاج. السلام عليكم، محل بريوشه وكوشه معاكم. رانا بالصحراء وبالزاف، مرحبا بكم عندنا، شرفنا حضوركم بالبزاف بالبزاف. رانا فتحنا لكم اول فرحه ان شاء الله لينا وليكم، وان شاء الله الجميع اللي راهم متمنين هذه الخدمة ومتمنين الخير، وان شاء الله ربي يفرحهم. ومرحبا بكم عندنا، شرفنا حضوركم بالبزاف في ولاية سطيف، اختصاصيين ولاية برج بوعريريج ثاني. مرحبا بكم عندنا في سطيف. رانا حلينا المحل تاعنا القديم تاع البلاستيك، انا زدنا وسعنا الحالة، درنا شوية تطورات ان شاء الله، ونتمنى ربي يثبتنا ان شاء الله، وان شاء الله يكون باب تاع خير. ورانا جبنا ثاني جاج parce que الصيفية دومونديونا، رانا جينا عندكم بريوشه في الكوشة راه في الصيف. نبغي هذا الفيديو يتبارطاجا maximum من عندي انا، بارطاجيونا بالبزاف، وان شاء الله راه فيها جديد فيها جديد. ومرحبا بكم عندنا غدوه افتتاح ان شاء الله يوم السبت، وغدا ان شاء الله تلقاو خونا لهنا الياس معنا مع الجماعة تاع البلاستيك. مرحبا بكم عندنا بالبزاف، وعندنا جديد، وشوفوا معنا البضاعة واللي كاينه في الكوشة راه هنا في الصيف. واش كاين سلعه اللي في ولاية برج بوعريريج اللي جبنا لكم لهنا للصيف، كي شغل بريوشه ثاني الصيف. هذه شوفوا براحتكم، السلعة ما شاء الله، ال prix راه في متناول الجميع. هذه هي، وشوفوا بعقلكم واش هو. بارطاجيونا الفيديو، على بالي بزاف عندنا وقت ما درنا لكم شي فيديو parce que كنا لاتيين بالمحل هذا، وسعنا المحل وجبنا لكم فيه جديد، حاجة ما شاء الله استخبر لهم مليح في السلعة تاعو. ال prix تاعو راه ما شاء الله. نذكركم بالبلاصه برك، رانا في ولاد ابراهيم اللي تغيب لهم والله البلاصة rond-point الكبيرة تاع 114، اهبط في ال côté تاع مجيهه الموبيليس، وهنا شوية بعيد عليها بواحد 200 متر 300 متر تلقاو ثاني بريوشه بلاص وبريوشه للاواني المنزلية. هذه واش بارطاجيونا الفيديو ال maximum، يوصل لولاية سطيف، ويوصل لقسنطينه، يوصل لعنابه، ورانا جايبينها ان شاء الله يطور الاسم تاعنا بالبزاف كبير وكبير، ونفتحوا في اي ولاية باذن الله ان شاء الله. هانا شوفوا السلعة مليح. شوفوا السلعة très très bien بالعقل، خليهم يفيرفيو السلعة، ال prix راه raisonnable، مستلزمات المنزل complet كاينه عندنا، نوعنا لكم في كلش، les modèles كامل كاين، نوع المقالي، المطاوات، friteuse، صينيات، مرامط، كلش كاين كلش كاين بربي ان شاء الله، كلش متوفر ومازال كاين جديد. وهذه هي كل يوم ان شاء الله، اليوم بيوم نديرو لكم live باذن الله، parce que كنا لاتيين بهذا المحل وسعنا شوية الحالة. هذه هي، ودعونا ان شاء الله ربي يكون بها بخير، وديروا partage maximum، بارطاجيونا الفيديو maximum. هذه ال partage تاعكم، انا ما نتمنى من عندكم غير ال partage، ان شاء الله يوصل الويل باذن الله. ومرحبا بكم ناس البرج، ناس قسنطينه، ناس السطيف، اي واحد فيكم مرحبا بك، راكم عند خونا، مرحبا بكم باي وقت. وشوفوا السلعة، فيريفيو السلعة ما شاء الله، les prix راه raisonnables بلا ما نقول لكم. هذه هي، شوف بالعقل، منوع السلعة كاين كلش باذن الله، حتى كي تجي ما يخصك والو، من كلش، من الزجاج، من البلاستيك، تجي ان شاء الله تشري تلقاي كلش لهنا. l'ouverture باش نقول لكم ان شاء الله راه غدوه يوم السبت بربي ان شاء الله في سطيف لهنا في ولاية سطيف. بارطاجيونا الفيديو، ها تهلاو في خوكم، بارطاجيونا الفيديو، هذا ما نتمنى من عندكم. ومرحبا بكم في ولاية سطيف، بلا ما تنساوناش ولاية البرج وناس الكوشة، بريوشه في الكوشة لازم. شوف بالعقل، فيريفيو اموراتكم، السلعة كاينه ما شاء الله. مرحبا بكم عندنا في اي وقت. وهذا بلا ما ننساو ديرونا like j'aime والله على الصفحة هذه تاع بريوشه بلاص، الصفحة تاعنا. Voilà. هذه. وعندنا ثاني الصفحة تاعنا تاع ولاية سطيف، هذه هي هكذا، هذه هي la page تاع ولاية سطيف، ديرونا ليها abonner. هذه انا وين حالين numéro téléphone تاع اللي راه حاكمنا الحانوت هنا في سطيف، بريوشه، بريوشه plus فيسبوك، بريوشه plus 19 في الواتساب، هذه في الانستغرام. هذه هي même هذه la page راح نحطوا فيها كلش، كي البلاستيك كي الزجاج، تولينا شغل page واحدة complète. ديروا فيها les abonnés وكثر خيركم وزورونا، مرحبا بكم ان شاء الله في اي وقت، وراكم مع خاوتنا ان شاء الله. اهلا وسهلا بكم و merci bien، وبارطاجيونا الفيديو maximum maximum، راه فيها جديد باذن الله هذه السمانه في ولاية برج بوعريريج وفي سطيف، وكثرونا ال partage من عندي، وانتهلاو في رواحكم و merci bien.